خاص الدار البيضاء، سلا، كنيطره، الرباط، محمديه. ضروري هذا الفيديو هذا يوصل لهاد المناطق هادو ان شاء الله. علاش؟ الاخوان ديالنا واحد الفريخ هرب لواحد الاخ ديالنا. اكثرية ملي كتكون شي حاجة هاربه لك ولا مشات لك ولا ضاعت لك لولدك ولا بنتك، كتبغي دير المستحيل باش تحضرها. علاش؟ كيكون متعلق بها وكيقول لك لا خصني انا هذيك اللي مشات هذيك، هو ما كيعرفش هادشي هذا راه صعيب شوية، وتقريبا بعض الاحيان كيكون مستحيل، ولكن الوالدين خصهم يعني يحضروها وصافي. المهم هو كيعرف راسها انها خصك تحضر. ما تبخلوش علينا، بارطاجيو الدعم ديالكم كيف العادة اخوتي، كنحاولوا يعني نديروا جهدنا وكذلك جهدكم، ولكن بعد الله سبحانه وتعالى. نتمنى انكم تبارطاجيو. ها واحد الببغاء ديال الكايك ما شاء الله، مفطوم 100%، ولكن باقي كيشبر السنان. خوتي ها الفيديو ها هو دايز دابا ان شاء الله، وشوفوا الفيديو والمعلومات، يخليكم الاخ المعلومات كاملة وتسمعوا كلشي على ودنيكم. هادشي اللي عليا انا. الخوت السلام عليكم، انا من مدينة كازا. مشى لي هاد الفرخ هذا من نوع الكلابسات، نتوا مربيه، راه ديال البنية ديالي راه غتحماق عليها، ما خليت ما جبت ليها والو، ما بغاتش. قالت كيجيب لي الفرخ ديالي الله يرحم لكم الوالدين. شي 15 يوم دابا ولا ما عرفتش شي 20 يوم باش ضاع ليا. الله يرحم الوالدين اللي لقاو ولا شي حاجة نجي نخلصو فيه، ماشي مشكل. راه ما ديرش الشمال الكلابسات، ولكن البنية عندي الصغيرة غتحماق عليها، راه نتوا مربيه مدريسيه. كنت انا وياه في الطوموبيل وطار لها من الزجاجة في النواحي ديال الولفه. الله يرحم لكم الوالدين اللي لقاه يشوف كيفاش يدير، يتصل بالاخ مصعب ولا هذا، راه غادي نخلي الرقم ديالي. الله يرحم لكم الوالدين.